السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مرة جديدة على قناة علمتني الحياة مع سما وقائمة كلام من القلب للقلب، وسلسلة كلامنا عن الوباء المنتشر في مجتمعنا أو اللي بدأ يزيد الوعي بيه. هو كان منتشر زي ما قلنا قبل كده، بس بدأ يزيد الوعي بيه في وقتنا الحالي، وهو الوباء النرجسي، وباء اضطراب الشخصية النرجسية، وازاي نتعامل معاه. ما هو احنا مش هينفع كل نرجسي نبعد عنه، فبالتالي عايزين نعرف ونفهم احنا بنعمل ايه، نتصرف ازاي، نعمل ايه في نفسنا وفي ظروفنا وفي البيئة، وكل ده علشان نعرف ازاي نعيش بأفضل طريقة ممكنة، بأفضل حال، وأكتر وضع يدينا هدوء وسكينة وسلام وأمان، علشان نعرف نأدي أدوارنا على أكمل وجه، ونعرف نأدي مراد ربنا مننا في الدنيا، وعلشان كمان ما تبقاش تعب في الدنيا وفي الآخرة. عايزين نعرف نعمل اللي علينا صح في الدنيا، عشان في الآخرة إن شاء الله لما نروح بإذن الله نلاقي الراحة مستنيانا. وطبعا مش معنى كده إن إحنا عايزين نعيش في الدنيا تعبانين، لا، بنحاول نوصل لأفضل الطرق اللي نعيش بيها مرتاحين في الدنيا على قدر الاستطاعة، ونحافظ على آخرتنا علشان يبقى النعيم بقى والراحة اللي ما بعدها راحة إن شاء الله، والعوض الكبير الجميل من ربنا سبحانه وتعالى. يلا بينا على طول نبتدي، والحلقة دي هنعرف فيها إزاي أخلص من شعور الخزي والعار اللي ببقى حاسة بيه من الطفولة، او اكتسبته واترسخ جوايا وزرع جوايا من الطفوله، وصلح حياتي اللي اتدمرت مع النرجسي. وطبعا مش محتاجين افكركم ان احنا بنتكلم على ان ضحيه ست والنرجسي هو الرجل، لكن طبعا في نرجسيات وفي ضحايا من الرجال، فكل الموضوع هنقلب الكلام علشان يتناسب مع وضعنا. انت والنرجسي واقفين في نفس مستوى الوعي، وعندكم شعور بالعار والخزي، زي ما قلنا في الحلقه اللي فاتت. اللي ما سمعهاش يرجع لها علشان يفهم يعني ايه مستوى الوعي اللي هو فيه العار والخزي ده، وجا منين وازاي. انت والنرجسي زي ما قلنا في الحلقه اللي فاتت خرجتوا تقريبا من اسر ليها نفس الظروف، اللي هي يعني اسر نرجسيه، وبيكون فيها نرجسي او اكتر. وانتوا صغيرين بتكونوا في هذه الاسره اتعرضتوا للتقليل والتحقير، لدرجه انكم فقدتوا الثقه في نفسكم، ووصلتوا لدرجه الشعور بالخزي والعار الى كره النفس كمان. والفرق بينكم انتم الاثنين كضحيه ونرجسي ان الضحيه اختارت انها ما تكونش شريره ولا مؤذيه لحد، وانها بتتحمل الاذى من اي حد. والنرجسي بيكون اختار ان هو يخدع نفسه ويرفض ضعفه ومشاعره السلبيه اللي بيحسها، ويخدع نفسه ان هو احسن من اي حد، فبالتالي احسن من الضحيه. وبيختار ان هو يأذي اي حد يجي في طريقه، علشان بيحاول بالشكل ده ان هو يحمي نفسه من الاذى، فبيبدأ يأذي هو الناس. وبالتالي انت بيكون عندك مساحة من فهم اللخبطة والمشكلة اللي عندك، فبتحاولي تصلحيها. اما هو بيضيع على نفسه فرصة الرجوع والاعتراف بالخطأ واصلاح ذاته، ده حتى ما بيقدرش يحس بمشاعره السلبية ولا يخرجها، او يرتاح بان هو يفضفض ويخرجها ويرتاح منها، فبيفضل متعذب. اما انت بيكون عندك الفرصة انك انت تخرجي مشاعرك السلبية دي، تعيطي وتفضفضي وترتاحي منها. وزي ما قلنا بتبداي تدوري انك انت تصلحي الغلط اللي عندك ده ازاي طالما اعترفتي بيه. كمان من ضمن عواقب الشعور بالعار اللي مترسخ من الطفولة ده، انك بعد ما بتكرهي نفسك كمان بتبعدي عنها. عشان كده بعد فترة من وجودك مع النرجسي وبعدك عن نفسك، بتبصي لنفسك فجأة كده بعد مرور حبة من الوقت، حلوين شوية من السنين كده، ما بتعرفيهاش، وبتتكلمي عن نفسك القديمة الجميلة على انها ذكريات، وتقولي يا ده انا كنت وكنت، ويا ترى هينفع ارجع كده تاني. المصيبة الأكبر إنك ممكن تجيلك أفكار غلط عن ربنا كمان، مش عن نفسك وبس، زي إنك أكيد ربنا بيحاسبك وبيعاقبك لإنك وحشة وتستاهلي اللي يجرالك، وإن ربنا مش بيحبك وغضبان عليكي، وابتلاكي بالنرجسي والعيشة معاه، وهو بيكون موصل لك إن هو قريب من ربنا. طبعا كل ده فيك مش حقيقة، وإن هو بيحبه، والإحساس ده بيدعم عندك بإن ربنا ممكن يكون فاتحها عليه ومديله من النعم ألوان وأشكال، فبتبتدي ثقتك في ربنا وإنه جنبك وإن هو هيساعدك وإن هو سندك الحقيقي تبتدي تروح منك. وبالعكس زي ما قلنا بتشوفي حال النرجسي، وطبعا ما بتفكريش ابدا في الوقت اللي انت ضعيفه فيه وايمانك فيه هش وضعيف ونفسيتك هشه وضعيفه، ما بتفكريش ان ممكن اللي يكون فيه دوت كله ما هو الا فتنه له من ربنا سبحانه وتعالى، وان ربنا بيمهل ولا يهمل، وان ربنا هيحاسبه، وربنا مديله من النعم الكتير علشان لما يجي يحاسبه يبقى ما حرموش من حاجه، ويحاسبوا على كل النعم اللي هو ما حسش بيها دي. فبالعكس دي بتكون فتنه، انت ما بتفكريش كده، وبالتالي بتبداي تشكي في نفسك اكتر، وبتبتدي اكتر برضو تشكي في حب ربنا ليكي، وبيملاكي احساس اوحش واصعب، وهو احساس اليأس والاكتئاب من انه مفيش فايده ومفيش تغيير. ما هو السند الوحيد ليكي شكيتي اصلا ان هو هيكون جنبك وهيساعدك وهيسندك، بالعكس ده انت شايفاه انه بيسند عدوك، او ان هو بيكرهك او غضبان عليكي، ووصلتي لدرجه ان بتقولي ده بيكرهني وبيحبه هو، ده بيديله هو وحارمني انا. فدي طبعا افكار كلها سلبيه، كلها من الشيطان ومن النفس اللي مش سليمة أبدا. طب ده كده الدنيا ضلمت بقى ولا إيه؟ هو كده مفيش فايدة يعني؟ لا طبعا، لا يأس أبدا مع اللجوء لله سبحانه وتعالى واستمرار المحاولات. طيب في الحالة دي الضحية المفروض تعمل إيه علشان تفوق نفسها وتنجي نفسها من كل المشاعر السلبية اللي بتديها أفكار سلبية، والأفكار السلبية تؤدي إلى مشاعر سلبية أكبر، وهكذا وهكذا. تعالوا نشوف إن المفروض نعمل إيه.
لازم الضحيه تفوق لنفسها وتفكر بعقل واعي ومصحصح اكتر، علشان ما تتخدعش في ظواهر الامور، وتخلي بالها من افكارها والكلمات اللي هي بترددها على نفسها. هل الصفات اللي هي اقتنعت انها فيها ديت، اللي هي طبعا سلبيه، انها مثلا زي ايه، زي انها بتفكر انها انسانه ضعيفه، انسانه فاشله، كئيبه، خايبه، مش نافعه في حاجه، مش ناجحه، ما تتحبش، وغيرها وغيرها من الصفات اللي بتحب تحسسها بالخزي والقله والعار من نفسها. وزي ما قلنا دي اللي اترسخت عندها من الطفوله، من النرجسي اللي كان في حياتها وهي طفله، وطبعا بيزود عليها وبيأكدها اكتر وبيدعمها اكتر النرجسي الجديد. فبتبتدي تقول لنفسها ان ديت صفاتها الحقيقيه. المطلوب دلوقتي عشان نصلح نبدأ نفكر اكتر، بس بعقل واعي مش بمشاعرنا. هل دي صفاتي حقيقي ولا اتزرعت جوايا من الطفولة، من اهلي ومن كلامهم؟ ازاي تعرفي تفرقي؟ ده بيحصل بجلسات التفريغ الوجداني، سواء قدرتي انك انت تعمليها مع اخصائي نفسي، وده طبعا الافضل والاحسن، او انك انت بتعرفي تنفذيها مع نفسك. مهمه جدا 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 لابعد حد يا جماعه جلسات التفريغ الوجداني دي. وعلى فكره مش مهمه بس الضحايا النرجسيين، هي مهمه لكل الناس. اي حد عنده الام وعنده هموم، عنده مشاكل من الطفوله، عنده عقد وكلاكيع، عنده حاجات تعباه وجعاه، اي مشاعر سلبيه محتاجه ان هي تتفرغ بطريقه التفريغ الوجداني والتعامل معاها بطريقه صحيحه. ولو مش عارفين التفريغ الوجداني يبداوا يبحثوا عنه، وان شاء الله هنعمل له، احنا اتكلمنا عنه قبل كده في فيديوهات سابقه، وهنبقى نعمل له حلقه منفصله باذن الله تتكلم ازاي نعمل التفريغ الوجداني. طيب ايه كمان؟ لازم كمان تفوقي وتفكري في افكارك وتفلتريها، تشوفي السلبي منها واللي بيخليكي تتخاذلي وترجعي لورا وتوقفيها، واللي بتشجعك وتحفزك علشان تتحسني تزوديها وتفكري فيها اكتر، وتجيبي اخواتها كده يقعدوا معاها كمان عشان يساعدوكي. ليه لازم توقفي الافكار السلبيه؟ لان كل فكره سلبيه عشريه شويتين واجتماعيه حبتين، مش هتجيلك لوحدها ابدا، لا دايما تلاقي الافكار السلبيه بتجيلك وتجيب قرايبها كده معاها، ويجوا يقعدوا جوه دماغك ويعيشوا حياتهم ويسكتوا. لا طبعا مش هيسكتوا، مش هتقف عند كده، لا دول بقى يعني العشره بتخليهم طبعا والود اللي ما بينهم بيبداوا يتجوزوا ويولدوا لك افكار تانية جديده، وطبعا بتكون كلها سلبيه، وبتفضلي في الدايره دي. الافكار السلبيه بتولد مشاعر سلبيه تملاكي، فتجيلك افكار سلبيه تانية غير الاولانيه، الافكار السلبيه التانية دي بقى تولد لك مشاعر سلبيه جديده، وهكذا وهكذا، دايره ما بتتفصلش وما بتتوقفش. انت لازم تكسري الدايره ديت. ازاي؟ بحديثك العاقل الواعي مع نفسك. زي ما قلنا ما تسيبيش نفسك لعقلك الباطن وللمشاعر. الافكار السلبيه بتبقى موجوده كلها في العقل الباطن، وبتبقى موجوده كلها مرتبطه بمشاعر. فانت تبداي تصحصحي عقلك الواعي شويه، وتبداي تفكري في افكارك، تفكري مع نفسك. ندي مثال علشان نوضح ازاي ممكن نحول تفكيرنا من العقل الباطن واحنا مش حاسين بيه هو شغال الى العقل الواعي علشان نصلح الافكار السلبيه دي ونحولها. ندي مثال عشان يتضح، وده تطبقيه على اي افكار تانية عندك. واحده جوزها نرجسي، جه قال لها انتي تخنتي وانا ما بحبش التخان، اتصرفي بقى وصلحي نفسك علشان انا ما بحبش المنظر ده. طبعا الواحده دي هتملى دماغها افكار سلبيه زي انا بقيت وحشه وهو معذور، ما هو بيشوف حلوين بره في كل مكان حواليه، وممكن يبص لغيري، ده حتى كمان ممكن يتجوز عليا. شوفي فكره واحده جابت قد ايه افكار سلبيه معاها، ونتيجه لده يتولد عندك مشاعر سلبيه زي انا قليله، انا وحشه، انا حزينه، انا خايفه. ويبدا جسمك يستجيب للمشاعر ديت، وتحسي في جسمك كله بالتعب والارهاق، تعب عام وهمدان وخنقه وتقل، وتبقي مش قادره ولا ليكي نفس تتحركي ولا عايزه تعملي حاجه في حياتك. وبالتالي تبدا عندك افكار جديده سلبيه، جديده بقى غير الاولانيه. زي ايه بقى الجديده ديت؟ انا بقيت مجهده، انا بقيت مش قادره ادي ادواري، انا مقصره في كل حاجه. افكار جديده هي سلبيه، فتتولد عندك نتيجه الافكار الجديده السلبيه ديت مشاعر سلبيه جديده، زي ان الخوف الصغير اللي كان عندك يبقى خوف اكبر من الاول، وهكذا. فتنهاري اكتر، ودايره لا تنتهي لو استسلمت لها. لو اخدتي بالك وملكتي زمام امرك وقفشتي الافكار السلبيه اول باول، هتكسري الدايره ديت. ازاي نتصرف؟ ازاي؟ في نفس المثال اللي احنا حكيناه دوت تقدري تغيري الافكار السلبيه بايجابيه. لو مسكتي اول فكره انتي تخنتي، تبداي تقولي لنفسك افكار ايجابيه بدل الافكار السلبيه اللي انتي سبتيها تتقل لوحدها دي. لا انتي المره دي متعمده انك هتقولي حاجات ايجابيه زي ايه؟ انا تخنت بس ممكن اخس، محتاجه انتبه شويه لاكلي ونومي وصحتي علشان اصلح نفسي واوصل لحال احب نفسي فيه. التخن مش مصيبه، هو شيء قابل للتغيير. انا حلوه في كل حالاتي، تخينه حلوه، رفيعه حلوه، متوسطه حلوه، انا حلوه في كل الاوضاع، وهو تغيير. وادينا حبه بنتخن وحبه بنرفع، والتغيير مطلوب عشان الملل ما يجيش. ناس كتير كانوا اكتر مني، انا ما وصلتش للدرجه اللي هم فيها وقدروا ان هم يبقوا احسن، انا مش هقدر ليه؟ طبعا هقدر. وهكذا نراجع دايما افكارنا ونشوف الاحداث اللي ادت بينا ليها ونصلحها، وبالتالي هنكسر زي ما قلنا الدايره ديت ونكون ايجابيين اكتر.
فطبعا لما هنقول الافكار الايجابيه ديت مش هتتولد عندنا المشاعر السلبيه اللي بتولد لنا افكار سلبيه وتدخلنا في دايره مش عارفين نطلع منها. تمام كده المثال واضح اظن، وهيساعدنا اكتر ان احنا نفكر بافكارنا ونطور منها وما نستسلمش للحاجات السلبيه اللي بتجيلنا تلقائي ديت من غير ما نطلبها. لو نفذنا ده هنقدر باذن الله نخرج نفسنا خالص من الشعور بالعار ونرتقي بانفسنا. والموضوع مش سهل في الاول، ولكن كل شيء بالممارسه والتمرين بيكون اسهل وبيكون ابسط علينا. وادينا عشنا سنين قبل كده تايهين وعشوائيين مع الشخص النرجسي وسايبين نفسنا ليه يعمل فيها اللي هو عايزه. فلما الدنيا تنور معانا كده ونلاقي الطريق، بس نشوف الطريق دوت طويل شويه لكن في اخره هنوصل للي احنا نفسنا فيه، نبدا ونسعى ولا نفضل مستثقلين المجهود اللي هنبذله ونقعد نعجز في نفسنا ونقول لنفسنا حاجات تكسر مقادفنا ونكسل بقى ونسيب نفسنا نغوص اكتر في الهم والسلبيه والافكار السلبيه اللي بتؤدي لمشاعر سلبيه، وبدل ما كانت مجرد افكار تبدا تطلع على جسمنا على شكل امراض فعلا واوجاع حقيقيه ونبقى دمرنا نفسنا بنفسنا. اعتقد الموضوع مستاهل، وطالما دخلت الفيديو وبتدوري على حل يبقى انت مش انسانه سلبيه وعايزه تعملي حاجه. وطالما عايزه تعملي حاجه وتستعيني بالله وبتدوري واللي هتتعلميه تطبقيه مش تتعلمي وتركني، ان شاء الله هتلاقي تغيير في حياتك. حتى ولو كان في البدايه مش هيبقى ملحوظ قوي او محتاج ان انت تستني شويه وقت عشان تحصدي. مفيش حد بيزرع من اقل زرعه لاكبر زرعه وبياخد منها النتيجه والمحصول بتاعها حالا. لازم تصبري، هتزرعي وهتبذلي جهد، لكن انت على يقين انك هتاخدي الثمره اللي انت نفسك فيها في الاخر. خلي عندنا صبر وخلي عندنا يقين في الله وحب لنفسنا وحب لتطويرها ورغبه ان احنا نكون احسن ونصلح من حالنا ونصلح من حياتنا. لان لو احنا مش فارقين مع نفسنا ومش هنعمل حساب ان ربنا هيسالنا عن نفسنا، احنا فارقين مع ناس كتيره تانية حوالينا بيحبونا، فما ينفعش نسيب نفسنا نضيع. يا رب الفيديو يكون نفعكم ويفيدكم وان شاء الله تاخدوا منه معلومه تطبقوها وتحسوا بتحسن ان شاء الله مع الوقت. استنوا مني فيديوهات تانية عن النرجسيه والنرجسيين وازاي نعيش ونتعايش ونتعامل معاهم ونحافظ على نفسنا ونحافظ على صحتنا النفسيه والجسديه رغم وجودنا معاهم، او حتى لو بعدنا عنهم ولسه مش عارفين نرجع لحياتنا الطبيعيه ونرجع لنفسنا الحلوه. فاستمروا انتوا على الطريق، وان شاء الله اللي بيسعى ويجتهد ربنا لا يضيع اجر من احسن عمله. اتمنى ليكم حياه سعيده وهاديه وكلها سكينه وهدوء واطمئنان، واشوفكم في الفيديو الجاي على خير ان شاء الله. مع السلامه.